بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ما شاء الله، جميل جميل، أحسن. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. لله التكبير، نرى التكبير. الله يرضى عليك، الله يرضى عليك، ما شاء الله، جميل، أحسنت أحسنت. فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم
الله ما شاء الله جزاكم الله خير. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها والله سميع عليم. لله تكبير، لله تكبير. ما شاء الله جميل أحسن. الله يرضى عليك، الله يرضى عليك. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم. ما شاء الله، ما شاء الله، نور الله. لله تكبير، لله تكبير. أحسن جميل، الله يرضى عليك. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله. ما شاء الله ما شاء الله. لله تكبير، الله أكبر على تكبير، الله أكبر لله تكبير. الله أكبر. ما شاء الله جميل أحسن. اللهم اغفر أباك وأمك. ما شاء الله.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم ما شاء الله أحسنت قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب صدق الله العظيم ما شاء الله جميل. عبد القرآن الكريم